السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهاتي. أنا ماريا، أرحب بالجميع. مرحبا بجميع المتابعين الجدد والناس القدماء الذين كانوا في هذه القناة. أرحب بكم جميعا. فيديو اليوم والكلام الذي سيقال والذي سأقوله لكم اليوم هو كلام بألف معنى، كلام عن الحياة، كلام في الصميم. أنصتوا جيدا، أتمنى أن تستفيدوا من هذا الكلام ولو بكلمة، ولو بمغزى أو معنى، مقولة أو جملة واحدة. هدفي الوحيد والأوحد دائما وأبدا هو نشر الوعي، هو الاستفادة. كلام بألف معنى عن الحياة لا يقدر بثمن. الزمن لا يغير أحد، الزمن يكشف حقيقة البشر. 3 لا تحاول أن تغير من أطباعهم: الخائن والجائع وقليل الأصل. وصلنا إلى زمن لا أحد يحب أحد ولا يتمنى الخير لأحد، والجميع يركض وراء شيء واحد وهو مصلحته. كن صبورا، أحيانا يجب أن تمر بالأسوأ حتى تصل إلى الأفضل. من أشد أنواع الظلم أن يلعب الظالم دور الضحية ويتهم المظلوم بأنه ظالم. لا تحزن على شخص قد تغير في علاقته معك، ربما يكون قد أرهقه التمثيل وعاد إلى شخصيته الحقيقية. ولا تميل ميلا شديدا حتى إذا قاموا بتركك لا تكسر. سئل أحد الصالحين: لماذا أنفاس الفجر أنقى؟ ثم قال: لأنها تخلو من أنفاس المنافقين. فهنيئا لمن يحافظ على صلاة الفجر. لا تتألم لمن تغيروا عليك، فقد تغيروا لأنك أشبعتهم معزة واهتماما حتى اكتفوا. هذا الوقت سيمضي، ربما كعبور شاحنة ضخمة فوق روحك، لكن كن على يقين بأنه سيمضي. نعتذر لأنفسنا على الوقت الذي خسرناه لمحاولة إرضاء من لا يستحقون ذلك. إحدى الدروس القاسية التي على الإنسان أن يتعلمها هي أن ليس الجميع يتمنى لك الخير، والبعض الآخر يتمنى لك الخير بشرط واحد: أن لا تكون أفضل منهم. هكذا هم بعض البشر، طيبون ولكن بوقاحة. ذلك الابتلاء الذي كشف لك الكثير من حولك لم يكن صدفة، بل كان هدية من الله. الغياب في وقت الشدة ينهي الحضور في كل الأوقات. ختاما، اهتم بصلاتك وتقرب من الله تعالى، واترك العلاقات وابحث عن السلام والرضا الداخلي وراحة البال التي لا تقدر بثمن. واهتم بصحتك واترك كلام الناس في زاوية، وأكمل طريقك ومن الله يأتي التوفيق. دمتم في حفظ الله ورعايته. مع السلامة.